صباح النور البنات، صباح الخير عليكم. كيف صبحتوا؟ كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله vlog جديد. غادي دوزوا معايا هذا النهار هذا. كيف كتعرفوا دابا راه البرد وسم ديال البرد، واغلبيه ديال الناس الله يشافيهم مراضين بهذا البرد هذا. جا شي شوية قاصح هذا العام، كيدخل مع العظام. الله يرحمنا. كيف ما قلت لكم غادي ندير اليوم vlog. بغيت نخمل الكوزينة واخا البرد، ولكن ولا بدا كيخصنا شي شوية نتوقدوا باش نسخنوا عظيماتنا. حتى الشقار كيعاون على ان الذات تسخن وما يبقاش فينا غير داك البرد ومكمدين وعظامنا ضارينا والى اخره. لذلك اليوم بغيت ندير فيكم شي شوية ديال الحماس وشوية ديال التشجيع باش تنوضوا حتى نتوما الا عندكم شي حاجة ما مقاداش في الدار تقادوها وشي يشجع. شي حتى انا بيدي شفت فيديوهات اخرين ديال بنات ناضوا تيخملوا وكيجمعوا هادي وشدني الحماس وقلت علاش حتى انا ما نوضش ونبدا بعدا بالكوزينه هي الاولى، نخملها ونبدل فيها شي حاجات خاصني نبدلهم. وها نتوما معايا غادي دوزوا هذا النهار هذا كامل. يلا تبقاو على خير. دابا غادي ندوز نرد الغديوه. دايرة غير اللوبيا اليوم، راكم عارفين مع هذا البرد هذا ما كتنفع غير اللوبيا، غير العديسه، غير الجلباء، غير البصاره، يعني ديك الاكلات اللي كتسخن العظيمات وكتشبعنا النيت. اللوبيا ما كاين ما احسن منها في هاد الوقيته هادي. وعاد déjà انا دابا غادي نخمل، يعني ما مسالياش نبقى نصب في الطواجن ونبقى نصب في شي اكله اللي تكون كتشد الوقت. هذا دابا درت اللوبيا في وسط الماء حيت ما كانتش فازكه عندي déjà. يلا سديت عليها واحد شوية، غنزيد مازال نعاود نسد عليها، ومن بعد هذيك الساعة نضيف لها العطريه والبصله ومطيشه ويعني داكشي اللي خاصها. دابا غندوز نطحن هنايا مطيشه وبصله وواحد الرويصات ديال الثومه درتهم، وحتى الربيع normalement كنطحنو هنا، غير انا عندي واجد في الفريغو ما حساش انني نطحنو. صافي البنات دابا انا زدت هنايا ديك البصله ومطيشه والثومه. وبالنسبة للعطريه كندير شوية ديال الخرقوم والكمون والبزار الملحة والتحميره عاد غادي نجيبها. صافي كنسد على الكوكوط تصفر شي شوية، وها اللوبيا واجدة. مهم قبل ما نمشي ندخل الكوزينة باش نوري لكم علاش كنهضر، حيت الصوت ديال الصفاره مجهد ما غاديش تسمعوني حسن. داكشي باش بغيت نهضر هنايا باش ندخل لداخل ونوريكم. درت دابا الكوكوط كتصفر كيف شفتوا ديال اللوبيا. ما حد هذاك البخار كيطلع في الكوزينة وهو كيفزك الجليج وهو كيرطبو الا كان شي وسخة مثلا قاصحة ولا شي حاجة، واخا راني كنمسحو يوميا ضروري كندوز عليه واحد الشيفونه، ولكن الا دازت ليا شي حاجة هكا ما رديتش ليها البال تجيني سهلة انني نحيدها. انا غادي نديكم دابا باش تشوفوا بلي الجليج راه تندى، la hotte حتى هي تندات، الزاج اللي فوق من البوطه direct حتى هو نفس الشيء. غنمشي دابا باش غادي نمسحهم. ها انتم البنات شوفوني علاش كنهضر. ها هو هي la hotte ندات، الزليج عاوتاني نفس الشيء. ها هو الماء شفتوا، ها هو غندوز عليه دابا شوية ديال الحلفه فيها تيدو جافيل ونحكو مزيان نفركو ونمسحو. ايوا دابا يا غادي ندوز باش غادي نحك الكوزينة، غنحك الزليج ديال الكوزينة كامل ما حد باقي مندي وفيه داك البخار. غادي نحك حتى la hotte الجناب ديالها كلها ندور بهم الفوق الدجاج. هاد البليصه هادي هنايا حتى هي راها غنمسحها ما حدها فازكه حتى هي تندمات. ومهم ها نتوما معايا. ودابا من بعد ما ساليت المسيحه ديال البلاكارات الفوقانيه الكافيتير كانت عندي، كنت كنستعملها حطها بلاصة الرجالة، ولكن ما كنتش كنستعملها بزاف، شريتها تقريبا شي عام، ولكن كيما قلت لكم مرة ومرة كنستعملها حيت غير راجلي كيشرب تقريبا القهوة ولا كيستعملها في الحوايج حتى جبتها لقيت عندها بلاصة كنطيب القهوة في الكاسرونه وحطيت بلاصتها الرجالة. دابا الزليج هذا شكل وهذاك شكل، هذا الزليج القديم اللي كان في الكوزينة من بعد ما عاودنا لها الاصلاحات. كان جاب راجلي هذا الزليج هذا، درناه غير لهذا الفاص هذا وعجبنا، ومن بعد ان شاء الله غادي نعاودو نحيدو حتى هذا ونردو الكوزينة كلها في هذا اللون هذا، في هذا النوع هذا ديال الزليج. دابا هاد البلاصة هذه غنمسحها مزيان ونريقل البليصه ديالها، نحط ال cafetière ديالي، نصايب شوية، نصايب القهيوه ونصايب السكر اللي غيكونوا حداها في الجنب مرافقين باش تجي القضية سهلة. الا جا راجلي بغى يصايب القهوة ولا شي حاجة ما يبقاش يخربق ليا في البلاكارات وفي داك الشيء، يكون عارف باللي تكون القهوة حداه والسكر حداه. يلا هانتوما معايا. voilà البنات، حتى تقولوا لي الراي ديالكم كيفاش جاتكم هنايا هاد ال cafetière هادي. كنت شاريها صراحة غير حاطاها ما كنستعملها ما حتى شي حاجة، استعملتها مرات معدودة وجمعتها رديتها في بلاصتها، قلت راه العجانه هي اللي كنستعمل دائما، هي اللي نحط هنا. دابا طلعت لي العجانه في راسي راني حيدتها وحطيت بلاصتها ال cafetière كيف كتشوفوا. هاد جوج ديال les clochettes، وحده درت فيها القهوة وحده درت فيها سنيده باش يبقاو قرابين هكذايا، اللي بغى يعمر قهوة يلقاها القهوة والسكر حداه. هادوك جوج ديال les tasses حتى هما كان خداهم راجلي، هما راه 4 ديال les tasses، جوج بيضين وواحد كحل هكا. ها هو درت في الاول هادو في ال noir هما اللي حطيتهم تما، ولكن ما عجبونيش الشكل ديالهم، ما عجبنيش الاحمر مع تما البيض جا شي شوية assorti وجا زوين. والمهم حتى تعطيوني رايكم في les commentaires واش عجباتكم هاد ال plan هذا اللي درت دابا. وهي اللوبيا جات بنينه بصراحة. غادي نمشي نتغدى بعدا ونرتاح شي شوية ونرجع نكمل معاكم. ودابا البنات الوقيته ديال العشاء، ما غاديش ندير شي حاجة كثيرة، غادي نصايب غير des hamburgers هكذايا وغادي نديرهم بالكفته بطبيعة الحال. عندي غنحتاج ليها لهاد الكفته هادي، déjà كتكون عندي موجودة في الفريغو ديال بيم، سميتها Gourmet Club، زوينة بصراحة كنستعملها مده هادي، مازال ما شفت منها الا الخير. صافي غادي نحتاج واحد البصيله غنقطعها شرائح رقاق وغادي نشحرها نقرملها النيت، شوية ديال الفرماج ديال الساندويتش، غنحتاج المايونيز، الموطارد، واحد la sauce barbecue والكيتشوب. الكيتشوب انا كناخذ البوديزه الكبيرة حيت كنستهلكها بزاف، كنمولفه كناخذ هذيك القريعات اللي قديد هكا شي شوية صغار ما كيديوش ليا بزاف، اللهم خديت هذه بعدا ما نبقاش كل مرة نشري الكاتشوب. صافي هادشي اللي غنحتاجو نتوما معايا باش غادي تشوفوا الطريقة. والبنات دابا انا دايرة هاد البصيله هي راه كتشحر، درت معاها شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار. دابا غادي ندوز باش نصايب mélanger هاد les sauces كاملين اللي عندي في واحد البصيل باش ندوز ندهن به هاد الخبز هذا ديال الهامبرغر. غناخذ تقريبا واحد المعلقة ديال الموطارد. واحد المعلقة حتى هي ديال المايونيز. شي شوية ديال la sauce barbecue. ومرة مرة نحرك البصيله باش ما تحرقش. وغادي ندير شوية ديال الكاتشوب. وصافي هادشي غادي نحركو باش نحصل على واحد الخليط. وغنبدا دابا ندوز باش ندهن هاد الخبيزات ديال الهامبرغر. voilà البنات، من بعد ما طابت البصله تقرملات مزيان كتكون على هذا الشكل هذا، غنحيدها نديرها في واحد الطبيصيل. وغادي نعاود نشعل على البوطه وندير الكفتة طيب. نسيت ما حليتهاش. غندير شوية البزار وشوية ديال الملح وكنخليهم يتشحروا يتقلاو من كلا الجهتين، ونزيد واحدة اخرى على حساب عندي 3 ديال الهامبرغر صافي. ونبدا ديك الساعة نصايب نعمر فيهم. صافي voilà بنات، دابا من بعد ما طابت الكفتة غادي ندوز دابا باش نبدا نعمر في هاد الهامبرغر. كيفاش غادي ندير؟ غادي ناخذ شي شوية déjà كيف شفتوا معايا راني درت دهنت لتحت الطبقة التحتانيه ب la sauce. دابا غناخذ شي شوية ديال البصله مقرمله ونحطها في الخبز، وناخذ واحد الكفتة نديرها هنايا، ندير فرماج ديال ساندويتش وحده، وصافي. ها هو الهامبرغر واجد، كيجي بنين ويزيد. اللي بغات ديرو على البريصه ديال panini ممكن، اللي بغات تخشيه واحد 2 دقائق في الفران يكون déjà سخون ممكن كذلك. وصافي انايا هنا بالنسبة لهذا ديالي درت فيه شي شوية ديال الفرماج احمر، كيعجبني بزاف انا الفرماج مدمنه عليه. درت فيه كيف قلت لكم شوية ديال الفرماج احمر، غناخذ شوية ديال البصله مقرمله والكفته و فرماج ديال الساندويتش. كيجي بنين بنين بزاف هذا الهامبرغر هذا، احسن من هذاك اللي كيتباع في الزنقة. المهم بغي بيناتنا احسن من هذاك اللي كيتباع من الزنقة. ما عرفت علاش سبحان الله العظيم حنايا عزيز علينا الماكلة ديال الزنقة، كتجينا ما عرفتش تجينا فيها واحد البنه ما فهمتش ديالاش، ولكن مهم زوينة. صافي اخر واحد هو هذا، وندير عليه حتى هو الفرميجه ديالو. وها العشا واجد صافي. هذا ما كان، ما كملناش 10 ديال الدقائق وجدت الشيوه خفيفة. كنتمنى البنات انكم تكونوا استمتعتوا معايا بهذا النهار هذا. ولا عجبتكم قناتي انا سناء، اشتركوا في القناة وخليوا لي واحد like و commentaire، وبسلامه عليكم.